السلام عليكم، يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة هعمل معاكم طريقة حلوة قوي لتنظيف كافة أنواع الطيور. حاجة بجد محلول هيمحي منها ريحة الزفارة نهائي، وكمان هيديها نكهة مميزة جميلة جدا. يعني حتى لو انتي محطتيش توابل كتير أثناء تسوية الطيور دي، سواء بط أو فراخ حمام سمان أي نوع من أنواع الطيور، بجد المحلول ده بيمحي منها ريحة الزفارة نهائي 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 يا جماعة، بكل أمانة. وكمان بيديها نكهة حلوة، وكمان بيساعد في تسويتها. تمام، هقول لكم عن المكونات واحدة واحدة واحنا ماشيين مع بعض، وكمان المنكهات اللي هنحطها في المحلول ده. محلول في منتهى الجمال والروعة، يعني أيا كان نوع الطيور اللي موجود عندك، تمام، او ايا كان المكان اللي انت جايباها منه. طبعا معروف ان ريحة الزفارة دي على حسب التربية او المكان اللي هو متربي فيها. تمام، وكمان هعرفك على يعني المحلول ده بجد ممتاز، بيفتت الخلايا والانسجة بتاعة البط والحاجات اللي بتاخد وقت في التسوية، وبيخليها تستوي بسرعة. طبعا كلنا عارفين ان البط البلدي والفراخ بياخد وقت شوية. تمام، مكوناتنا سهلة وبسيطة جدا، موجودة في كل بيت. هتفرق معاكي كتير، بجد هتفرق كتير في تسوية البط والفراخ والحمام والسمان والحاجات اللي هي كلها انواع الطيور دي. هتفرق كتير بكل امانة يا جماعة. تمام. وكمان اهم حاجة ان احنا بنكون يعني شايلين الاماكن اللي بتسبب ريحة الزفارة دي من البط والفراخ. يعني الاجزاء اللي بتكون في الجناح من فوق دي ما بحتفظش الا بالجناح بس، في جزء بسيط كده ما بيكونش فيه اصلا لحمه ولا حاجه تستاهل ان احنا نسيبه. القطع الرقبه او الدهن او الجلد اللي بتكون موجوده عند الرقبه من فوق دي ما نحتفظش بيها كلها، لازما طبعا بنشيل حتت منها. واماكن كده بتكون موجوده ما بين الوراك، بيكون حاجه زي الزلال الابيض كده، لازما بنتخلص منه واحنا بنغسل البط بعد ما بيشال الريش بتاعه، او الفراخ او الحمام او السمان. تمام. دلوقتي انا معايا هنا ميه، حطيت فيها معلقتين كبار من السكر ومعلقتين من الملح. تمام. وكمان حطيت فيها جنزبيل، تمام، لانه مهم جدا، ولوري وعود قرفة وفصين توم وبصلة وواحدة فلفل اخضر كده، وممكن نستغنى عنه، عصرة ليمونتين 3. تمام. والاهم في الموضوع ده خل التفاح. خل التفاح ده بصوا بقى حاجة تانية خالص، بيديله ريحة وبيشيل نكهة الزفارة وبيديله نكهة مميزة جدا، هو والقرفة واللوري. بجد وانتي بعد ما بتسوي الفراخ كده وانتي بتاكليه، هتلاقي ريحة القرفة على قد ما هي مش كتير، بس بجد مدية نكهة روعة جدا. ممكن تستبدلي خل التفاح لو مش متوفر عندك بالخل العادي، بس بأمانة خل التفاح بيخلي ريحتها جميلة جميلة. يعني مش عايزة اقولك ممكن كمان تاكليها وهي لسه نية كده، لا بجد بيخلي ريحتها في منتهى الجمال والروعة يا جماعة بأمانة. وكمان الليمون والجنزبيل البودر، اذا عندك جنزبيل فريش طبعا بيكون افضل بكتير. بناخد الطيور بتاعتنا او البط او الفراخ، يعني ممكن كمان تعملي الخلطة دي اذا انت بتجهزي العزومة وعندك كمية من الطيور، بتعملي لهم المحلول ده وتنقعيه فيهم لمدة ساعتين. هيفرق معاكي في الريحة وفي الطعم. بصي يعني بجد هتاكلي كده وانتي نفسك مفتوحة. خل التفاح جميل جدا. فوائد بقى السكر والملح والحاجات دي، السكر والخل هيساعد في تسوية الطيور. شايفين انا فاتحة هنا من عند ما بين الورك والصدر كده، ما بين الورك والجلد كده، بفتح المنطقة دي سواء بط فراخ حمام سمان اي حاجة، بفتحه كده وبنضفه كويس جدا. بيكون موجود فيه سائل ابيض كده زي الزلال كده، بنشيله وبننضفه كويس جدا. تمام. شايفين يعني انا حتى بحط المنكهات والمطيبات جوه البطه كده، لان انا هنقعها ساعتين 3. وهي بقى الاجزاء بتاعه الطيور، الرقب والراس، الحاجات اللي انت بتطبخيها معاكي. طبعا حاجات البط دي ما بتترماش، لو فراخ ممكن بنستغنى عنها. تمام. وقشر الليمون كده، بعصر الليمون واحطه بقشره، وهي الجنزبيل البودر واللوري والقرفة. يعني هو عود قرفة واحد بس بيفرق كتير والله يا جماعة، يعني بيفرق كتير كتير بجد. هتنقعي الطيور لمدة ساعة ساعتين بقى على حسب الوقت معاكي. وبصي هتاكلي طيور، احلى طيور تاكليها في حياتك بألف هنا. ارجو